الجو صيف والجو حار ويبي له عصير بارد، اسهل واروع طريقه لتقديم عصير الليح المنعش. واذا تبون تعرفون تختارون الليح الزين، عندي الطريقه في الحساب. اقطعها من فوق، اقطع من الداخل بالسكين، وابتدي اضرب الخليط العمودي. اصفي العصير، عندي صنبور احدد له مكان واسوي له الفتحه. اوراق نعناع طازج، كعبة ثلج، واصب العصير واسكر عليها. منعش.